هاد الفيديو خصيصا غادي نديرو بالعربية باش كلشي يفهم والفاهم يفهم، وكنتمنى منكم ال partage البنات باش يوصل هاد الفيديو، حيت بزاف نتاع الميساجات اللي كيوصلوني بحال هاد الاخر بحال هاد المواضيع. من قلت ان شاء الله غادي نديرو بالعربية خصيصا، ما غاديش ندخل فيه كاع الشلحه وما غاديش نهضر كاع بالريفيه، حيت كلشي كيفهم ما شاء الله العربية. mais هاد الفيديو خصيصا غادي نديرو بالعربية باش كلشي يفهم وكلشي يكتب لي في التعاليق وكلشي صيفط ليه. كنتمنى البنات les likes ديالكم والدعم ديالكم وكومونتيرات بلا زواق بلا نفاق. صراحة كل وحده تكتب لي واش هادشي بصح، واش هادشي كاين ولا ما كاينش. راني كما قلت لكم غادي ندير هاد la vidéo بالعربية باش كلشي يفهم وكلشي يكتب لي، لان تبارك الله راه كلشي كيفهم العربية وكلشي كيهضر العربية. اليوم غير هاد اليوم باش غادي ندير لكم فيديو خاص، mais après غدا ولا بعدو غادي يكون بالشلحه. اليوم البنات غادي نهضروا على العكايزات والعروسه واللوسه، ثلاثة، العروسة والعكايزه واللوسه، ولا غادي نهضروا على العكوزه والعروسه واللوسه. المهم هذا هو الموضوع ديالنا وهذا هو النقاش ديالنا. كما قلت لكم هذه هي الهضرة باش غادي نهضر اليوم. كتقول كيسولو كما قلت لك، كيسولو الشيخه ولا العكوزه، كيسولوها على بنتها كي دايرة بنتك مع راجلها، وعلاش راجلها ديما معززها ومكرمها وديما مخرجها وهادي وهادي. قالت لهم بنتي بنت الاصل والمفصل، بنتي النقا والشقا، بنتي مكبره ديما مكبره براجلها وديما عاطيها راحة بالو وديما مكسياه وديما كتخرجوا وديما في العزايم فيما عرضوه كيمشي ديما، يعني واحد الصورة اللي مزيانه على راجلها، ديما مهلي فيها وهي مهليه فيه. وانا ما كرهتش لبنتي، مهم دار ليها الدار تستاهل بنتي، دار ليها كلشي تستاهل بنتي، اي حاجة كتستاهلها بنتها، غير الحاجات الزوينين يخرجها على برا، يغديها، يفطرها، يعشيها، يبرعها، بنتها كتستاهل. ياكم راكم معايا حتى لهنا البنات متفقين، غير تبعوني خطوة بخطوة وانا نشرح لكم. ياكي كما قلت لك كتقول لهم اي حاجة عليها راجلها معززها مكرمها، ياك هذه بنتها كتبغي لها غير الخير وكتبغي لها غير حاجة مزيانه وغير حاجة زينة تمشي ليها وتاكلها وتبرع راسها وتبرع وليداتها. وقالت لها بنتي مولده ليهم غير الدراري، ما كتولدش البنات، جابت البنات والدراري. ياكو هذيك كتدخل حتى في مشيئة الله، شنو غادي تجيب بنتها شنو جابت، ما علينا الله يكمل عليها بالخير. وعلاش عروستك لاله من كتسولوها، من كيسولوك الجيران عليها ولا la famille ولا المقربين ليك، كتقولي لهم هذاك سحراتو، لقاتو غنية وسحراتلو وكلات له الود نتاع الحمار وردات له ما يصلح ما كما نقولوا حنا بحال الاخر، بحال السطل فين ما هزيتيه تحطيه. حيت علاش كيسمع لمرتو، كيتصنت لمرتو، كيدير بالشوار نتاع مرتو، وديك مرتو راها مسخوطه الوالدين، ما كتبغيلوش الخير، فين ما غادية مجرجره وديما خاوية له الجيب وهادي وهادي وهادي. واه والده له غير البنات، ولدي مسكين عنده الغرض في الاخر في الدراري، الدراري والو مشوكه غير في البنات، شوكتها ما كتجيبش يعني الاخر الدراري غير البنات. شكون اللي كيعطيهم، انت ولا المخلوق؟ ها انا باغي نفهم هاد العكايزات اللي كيديروا هاد الصوالح، تبغيو الحاجة الزينات غير بناتكم، علاش ريساتكم لا ما ليهمش الله؟ الا خرجوا رجالاتهم ولا خرجوا العيالات ديالهم ولا شرا لهم شي حاجة ما ليهمش الله. ها ولا هذيك بنتك مولدها من كرشك تبغي لها غير داكشي اللي زين، اما بنات الناس الا يخرجوا من راجلهم ولا الاخر، الا خرجت العروسة خصك تخرجي على جنبها بحال اللي مزوجه بك، ولا الاخر ولدك بغى يدير شي حاجة مع مرتو في بلاصة ما يتشاور مرتو خصو يشاورك انت، وداكشي اللي بغيتي انت هو اللي غادي يكون. وعلاش داكشي ما تبغيش لبنتك؟ حتى هي تمشي تشاور مع ناسها وتشاور مع مالين دارها وتاخذ الاذن ديالهم. لا، هذيك بنتك بغيتيها تفاهم غير مع راجلها ودير داكشي اللي قال ليها راجلها، اما عروستك لا، لقات ولدك غانيه وراها تلعب عليه ياكي. ايوا حلو ودنيكم مزيان يا العرايسات، من تلقاو بحال هاد النوع تاع العكايزات غا وري لهم داكشي اللي كيبغيو. ولا دوك العكايزات اللي عندهم بناتهم مطلقين يبغيو فين يستروهم، يطلبوا لهم ولاد الناس. علاش؟ ماشي مشكل، المطلقة ماشي حرام ولا عيب، بالعكس كتكون هاد الشخصية قوية وكتكون مرا يعني كما كنقولوا حنا بكتاف دزاها. علاش ما كتبغيش الاخر؟ تبغي بنتك تزوج الا كانت مطلقه، mais ولدك يجيبها مطلقه لا، ديك ما عليهاش الله. انا هاد النوع تاع البشر مازال ما بغيتش يدخل ليا راسي، وما مازال ما بغيتش والو، ما كنستوعبش انايا. شي بعض المرات العقل ديالي كيتبلوكا. بنتك الا كانت مطلقه تبغي لها تزوج يجيب ليها الله ولد الحلال، اما بالاخر ولدك باش يمشي يجيب المطلقة لا عيب. فاش عيب؟ واش مازال حنا عايشين عاد في هذا المجتمع؟ يا شنو دارت المراة المطلقة؟ واش درتي حاجة حرام ولا؟ ياك طلقوا وحلوا ربي، نتوما كتعرفوا احسن من اللي خلقكم ياكم. ايوا حسبي الله ونعم الوكيل في دوك العكايزات الشريرات، ولا دوك العكايزات اللي كيضلوا النهار كامل وهما لاصقين في رايساتهم، فين ما دخلوا فين ما خرجوا فين ما هادي فين ما هادي. واش ما عندكش شي شغل تمشي تقابليه؟ ما عندكش شي دار تمشي تجلسي فيها؟ ولا مقابله غير العروسة ديما راكي حادياها كاسمه ما تقدرش تشربوا في خاطرها. علاش ما ديروش بحال دوك العكايزات اللي كيكونوا معززين مكرمين في ديورهم، كيجلسوا ما يحدوك شنو درتي ولا شنو دخلتي ولا شنو خرجتي ولا شنو لبستي ولا شنو درتي ولا فين مشيتي ولا شكون اللي جا عندك ولا هادي ولا هادي. ديما كيدعيو معاك غير بدعوة الخير وكي يقولوا شي كلام والله العظيم ما تشبعي منهم. وهاد المجتمع حنا اللي عايشين فيهم مالكم العكايزات، مالكم العكايزات واللوسات، مالكم دايرين هاد الفضيحة. علاش ما كتبغيش الخير لعروستك كما كتبغي لبنتك؟ ولا انت ولدك ولده باغي يجلس حداك ويدير داكشي اللي بغيتي انت، اما داكشي اللي تبغي المراة لا. واش ولدتيه زوجتيه ايوا هزي يدك للسما حيت ما كتساليش. بغى يعطيك شي حاجة يعطيها لكم مو، يدير فيك الخير مو. حنا ما كنحرضوش ما كنقولوش لا ما ديروش الخير في والديكم ولا ما تمشيوش عند والديكم ولا ما ديروش لوالديكم، والديكم هادوك. mais شبه الامهات كي حتى يوصلوا لهاد النقطة تاع وليداتهم الا بغى يتزوج هادي ولا بغى هادي تما كيجيو عادي يحلوا ما انا امك ما انت ولدي. واش نتوما شوية ça va ولا ما بغيتوش كديروا عقلكم غاديين وزايدين فيهم؟ ويك ويك عباد الله. واش البنات كنتو تبغيو الديور وتبغيو الخير والخمير والبنات الناس تجيبوهم تطلبوا ليهم ولا كيفاش؟ راه بالعكس. اش بعض المرات شي العكايزات والله العظيم الا كيلعبوا الدور zéro. بنتك خرجتيها جبتي بنت الناس وديري فيها الخير حيت هي اللي غادي تصلح لك. ما بنتك سايرة خرجات مشات عند ماليها راه بدلت العتبة. علاش ديما عندكم واحد العقلية zéro؟ غنقول لكم سيري مرضي ولا طيحي ولا وسيري عند الاخر نسيب يهزك. والله لا شاف فيك الا بدينا كانت شي مرا حارة وقاده انا نقولها لك. اما الا درتي الخير في عروسه راه ديك العروسة اللي غادي تلقاي وديك ولدك، واخا ولدك ما يحملك ما يقبلك، mais العروسة هي تعرف كيفاش كتصرف. نتوما هاد العقلية ما كتعرفوهاش غير زايدين. بنتي شرا لها ال bracelet، بنتي شرا لها هادي، بنتي هادي، بنتي هادي. وسيري نهار طيحي وتشوفي شكون اللي غادي يهزك، وشريهم لراسك وتشوفي كي غادي دير لك. بنتك الا زادت عليها غير خاتم كديروا بوم، كيعجب لكم الحال، حيت بنتكم راها مسيطرة، زعما راها شاده الراجل. يا ودي الراجل راه ما كيتباع ما كيتشرى، ما كيتباع ما كيتشرى. ايوا لا اله الا الله، والله العظيم. المهم اختي راني وصلت ال message ديالك وراني لبيت لك الطلب بالعربية، ونتمنى منكم التشجيعات. وكما قلت لكم في الاول تاع الفيديو، بغيت les likes بزاف والكومنتيرات بلا زواق بلا نفاق، كل وحده تكتب لي داكشي اللي عندها وتحطوا ليا تما، باش هاد النوع تاع الكايزات نحاربوهم حنا ما نبقاوش معانا. À part دوك الوايس اللي كيدخلوا في حياة الاخر عائلتهم، à part دوك النوطات اللي كيدخلوا في حياة الاخرهم، ولا la famille، ولا هادي ولا هادي ولا هادي. حنا خصنا نحاربوا غير هاد الشيء، اما الشيء الاخر ساهل ماهل. ايوا المهم هنايا غادي نخليكم، ونتمنى لي لايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم فضلا وليس امرا. المهم راني نوصل نعاود، راني درت لكم بالعربية. يلا خوتي، نتمنى اختي يكون ال message ديالي وصل لك، ونتمنى من ديك كوسك تقف شوية، حيت راه لا اله الا الله.